عدبي إلى النيل لا تسأل عن التعب الشوق طي ضلوعي ليس باللعب لي في الديار ديار كلما طرفت عيني يرف ضياها في دجا هدبي وذكريات أحبائي إذا خطرت أحس بالموج فوق البحر يلعب بي شيخ كان وقار الكون لحيته واخرون دماهم كونت نسبي واصدقاء عيون فضلهم مدد ان حدثوك حسبت الصوت صوت نبي امي التي وهبت حرفي تالقه تجيء رحمتها من منبع خصبي وان تغيب في درب الحياه ابي قامت الى عبئها ايضا بعبء ابي والناس في وطني شوق يهدهدهم كما يهز نسيم قامه القصب والجار يعشق للجيران من سبب وقد يحبهم جدا بلا سبب الناس اروع ما فيهم بساطتهم لكن معدنهم اغلى من الذهب عدبي الى النيل لا تسال عن التعب قلبي يحن حنين الاينق النجب من كان يحمل مثلي حب موطنه يابى الغياب ولو في الانجم الشهب ثارت جراحي نارا يؤججها عدو الرياح على قلبي وفي عصبي كنا سماء تبث الخير منهمرا على البلاد كقطر الديمه السكب وكان موطننا عزا ومفتخرا ما هان في عمره يوما لمغتصب. وقدوة لشعوب لا تماثلنا في الحلم والعلم والاخلاق والادب. والكنز، والكنز كان هو الانسان مكتملا في محفل الجد لم يهرب ولم يغب. والنيل ان فاض اروتنا جداوله وان تراجع جاد النخل بالرطب والحب اروع ما في الكون نغزله خيطا من الشمس او قطرا من السحب والحب الفذ في الاقصان لمعته ازرد بكل صنوف الكرم والعنب والناس والناس قامتهم طالت إذا هتفوا للشمس جيئي تعالي ها هنا اقتربي جاءت على خجل حيرة تسائلهم من ذا على النيل من ذا على النيل يا أحباب يهتف بي ماذا أصاب ضمير الناس في زمن صعب كأن به داء من الكلب هذا زمان غريب كيف نعرفه او كيف يعرفنا من زحمة الحقب يرجع الي شباب العمر مؤتزرا بالحب والوصل لا بالوعد في الكتب وامسح على القلب ما يلقاه من عنة واغسل عن الوجه لون الحزن والغضب فقد اعود كما قد كنت من زمن فخر الشباب ورب الفن والادب